عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وما ذاك إلا للمؤمن، لأن المؤمن يعلم أن الإحسان هو ميدان المنافسة والمسابقة، كما قال تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال تعالى: وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقال تعالى: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. إن الإنسان بإحسانه في عبادة الله، إن الإنسان بإحسانه في عبادة الله وإحسانه إلى عباد الله يكون قد أحسن لنفسه. قال الله تعالى: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، ويكون بذلك قد حاز محبة الله ومعيته والقرب من رحمته. قال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال تعالى: وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى: وبشر المحسنين. وقال تعالى: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال تعالى: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. وقال تعالى: ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وقال تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال تعالى: ما على المحسنين من سبيل بل قد وعد الله المحسنين بخيري الدنيا والآخرة. قال تعالى: للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. وقال تعالى: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. وقال تعالى: لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فهنيئا لكم أيها المحسنون بمضاعفة الأجور، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا أحسن أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب له ب10 أمثالها إلى 700 ضعف. وقال تعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. وإن من إحسان الله على العباد أن فتح لهم أبواب التوبة ليحسنوا بعد الإساءة ما داموا في زمن الإمهال لتغفر ذنوبهم، كما قال تعالى: إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وقال تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال تعالى: ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. وإن مما جاءت به الشريعة مقابلة من أحسن بالدعاء والثناء والاعتراف بالإحسان، ولذا ذم النبي صلى الله عليه وسلم كفر الإحسان بإنكاره وعدم الإقرار به. وإن ممن أحسن إلى المسلمين قاطبة، وإن ممن أحسن إلى المسلمين قاطبة
خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان برعايتهم لأمر الحجيج وقيامهم على الحرمين الشريفين وسعيهم في حفظ الأمن فيهما وتوفير من يحسن للحجاج والمعتمرين، مع حرصهم على سلامة موسم الحج من أن يكون محلاً لانتشار الأمراض أو أن يكون بؤرة للوباء، والحرص على إقامة الشريعة والحرص على إقامة الشعيرة بشكل صحي يحقق متطلبات الوقاية والتباعد الاجتماعي، تحقيقاً لمقاصد الشريعة في حفظ النفس وامتثالاً لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم بالطاعون في أرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها. فجزاهما الله خير الجزاء وبارك فيهما وجعلهما من أسباب الخير والهدى والسعادة للناس أجمعين. حجاج بيت الله الحرام، أدوا مناسككم على وفق ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم لقوله: لتأخذوا عني مناسككم، ولقول الله عز وجل: وأتموا الحج والعمرة لله، فتكونوا بذلك ممن أحسن أداء الحج. وأكثروا في هذا الموطن الشريف من الدعاء لأنفسكم وقرابتكم ولولاة البلاد وللمسلمين عموما، فإنه ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة. اللهم أحسن إلى عبادك المؤمنين، اللهم أحسن إلى عبادك المؤمنين واجعلهم يحسن بعضهم لبعض. اللهم ألف ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق وأصلح قلوبهم. خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في عرفة، ثم أذن بلال فأقام وصلى الظهر مقصورة ركعتين، ثم أقام فصلى العصر مقصورة ركعتين، ثم وقف في عرفة على ناقته يذكر الله ويدعوه، فلما غرب قرص الشمس سار إلى مزدلفة وهو يقول: يا أيها الناس عليكم بالسكينة والوقار. وحين وصل مزدلفة صلى المغرب 3 والعشاء ركعتين جمعا وقصرا، وبات بمزدلفة، ثم صلى الفجر بها في أول وقتها ودعا الله إلى أن أسفرت، وانطلق إلى منى فرمى جمرة العقبة بعد طلوع الشمس ب7 حصيات وذبح هديه وحلق. بعد ذلك طاف طواف الإفاضة، وبقي في منى أيام التشريق يذكر الله ويرمي الجمرات 3 بعد الزوال، يدعو عند الصغرى والوسطى. ورخص لأهل الأعذار في ترك المبيت بمنى: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، وليكن من دعائكم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم المكث بمنى إلى اليوم 13 وهو الأفضل، وأجاز التعجل في 12، فلما فرغ من حجه طاف بالبيت قبل سفره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا